بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنبدأ أول درس من دروس اللغة الأردية، وإن شاء الله هنبدأ أول حاجة بضمائر الملكية. ضمائر الملكية يا جماعة هي بتلخبط ناس كتير جدا، ففي منهم ضمائر ملكية أساسية وضمير ملكية يعتبر يشمل كل ضمائر الملكية. واحدة واحدة. أول حاجة ضمائر الملكية. أول حاجة لازم قبل ما نكون عارفين ضمائر الملكية لازم نكون عارفين ضمائر الفاعل. ضمائر الفاعل أو الفاعلية وهي ما يعني أنا، ما هم يعني نحن، هم تو يعني أنت، تم يعني أنتم، تم يعني أنتم، أب هو حضرتك أو سيادتك، معاليك يعني. بعد كده فو المفرد هو أو هي، فو الجمع وهي هم وهن. دول ضمائر الفاعلية. طبعا كل ضمير فاعلية وله ضمير ملكية. يعني مثلا ما، ايه هي ضمائر الملكية؟ ما يعني انا، فاكيد ضمائر الملكية هتكون لي انا. ايه هي ضمائر الملكية بتاعت ما؟ اول ضمائر الملكية بتاعت ما اللي هي ميرا، ميرا، ميري، ميري، ميرا، ميري، ميري، ميرا، ميري، ميري. ميرا اي حاجة بتنتهي بالالف في اللغة الاردية تعتبر مفرد مذكر، فبالتالي ميرا يبقى انا ليا، يبقى ده ايه؟ مفرد المذكر. لو انا عايز اقول مفرد مؤنث ميري، عايز اقول مفرد مؤنث هقول ايه؟ ميري، هقول ايه؟ ميري. ودي تستخدم للمفرد المؤنث والجمع المؤنث. تمام كده. نيجي لميري اللي هي بالياء المجهوله، ميري دي للجمع المذكر. يبقى اذا ضمائر ملكيه ما ضمائر ملكيتها ميرا، ميري، ميري. نيجي للضمير هم. هم برضو له 3 ضمائر ملكية: همارا، هماري، هماري، همارا، هماري، هماري. وزي ما قلنا ان الالف هو المفرد المذكر، والياء هماري اللي هو المفرد والجمع المؤنث، وهماري للجمع المذكر. نيجي بعد كده لتو. تو اللي هو الضمير انت. الضمائر الملكية بتاعته تيرا، تيري، تيري، تيرا، تيري، تيري. طبعا ينطبق عليه نفس الشروط اللي احنا قلناها قبل كده. تمهارا، تمهاري، تمهاري، تمهارا، تمهاري، تمهاري. आपका, आपकी, आपके, आपका, आपकी, आपके. بعد كده فو اللي هي المفرد هو او هي، اسكا، اسكي، اسكي، اسكا، اسكي، اسكي. فو اللي هي الجمع، انكا، انكي، انكي، انكا، انكي، انكي. ده كده ضمائر الملكية اللي هي الأساسية. نيجي لضمير الملكية اللي هو بيشمل جميع الضمائر دول، اللي هو أبنا. ضمير الملكية أبنا أو ضمير الشأن أبنا، ده يستخدم أو يأتي في الجمل مكان جميع ضمائر الملكية. بس امتى بقى؟ له شرط، امتى استخدمه مكان الضمائر الملكية الأخرى؟ متى نستخدم ضمير الملكية أبنا مكان الضمائر الملكية الأخرى؟ نستخدمه لو كان الشيء المملوك هو ملك لفاعل الجملة. لو كان الشيء المملوك ده ملك في ملك لإيه؟ لفاعل الجملة. هنحط مثالين عشان نعرف الفرق. أنا عايز أقول أنا أكتب في كتابه هو. هل كده الكتاب ده ملك لي أنا ولا ملك اللي هو لواحد تاني؟ يبقى أنا أكتب في كتابه، ماشي. ما خلاص كده. उसकी किताब लिखता हूँ, मैं उसकी किताब में लिखता हूँ. माफ कर दो, मैं उसकी किताब में लिखता हूँ. ليه قلت उसकी؟
احنا عشان كتاب مؤنث فبالتالي الضمير الملكية بيتبع الشيء المملوك إذا كان مذكر أو مؤنث أو مفرد أو جمع. يبقى إذن الشيء المملوك أو ضمير الملكية بيتبع الشيء المملوك. هنا كده الشيء المملوك ما مش ملكي للفعل، فبالتالي إيه؟ ما استخدمتش أبنى. لو أنا عايز أقول أنا أكتب في كتابي، كتابي أنا، يبقى إذن لازم أدام الشيء المملوك ملكي للفاعل أيا كان الفاعل، لو كان الشيء المملوك ملكي للفعل يبقى هنستخدم أبنى. يعني عايز أقول मैं अपने किताब में लिखता हूँ، أنا أكتب في كتابي. ليه قلت أبني مش أبني؟ I'm sorry معاف कर दो. मैं अपनी किताब में लिखता हूँ، मैं अपनी किताब में लिखता हूँ. ده كده مثال على ما. لو عايز أقول أحمد يكتب في كتابي، أحمد मेरी किताब में लिखता है، أحمد मेरी किताब में लिखता है. لو عايز أقول أحمد يكتب في كتابه، يبقى الكتاب ده ضمير شيء مملوك لمين؟ لأحمد، كتابه هو كتاب أحمد، يبقى أحمد अपनी किताब में लिखता है. अच्छा और ختم हो गए हैं और इंशाल्लाह फिर मिलेंगे.